فضحهم والله، ترامب فضحهم. السعوديين كانوا بيقول لك ان احنا ما عندناش ولا اي قواعد امريكيه على ارضنا. يطلع لك النهارده ترامب بتصريح يؤكد ان السعوديه على الاقل عندها بالميت خالص 3 4 قواعد على اراضيها. ترامب ده ما بيتبالش في بقه فوله نهائيا. والسعوديين كانوا عمالين يتغنوا ويقول لك احنا الوحيدين في الخليج اللي ما عندناش قواعد. طب اسمع بقى تصريح ترامب اللي نازل على قناه الجزيره، وانا هنزل لك الفيديو من على قناه الجزيره انا اهو عشان ما تقوليش ان انا ببلطج عليك او بنصب عليك او بكذب عليك. الرئيس الامريكي دونالد ترامب حبيب الملايين ترامبولا شعبولا ابو حنان بيقول لك ايه بقى؟ احدى القواعد الامريكيه الموجوده بالسعوديه تعرضت لهجوم منذ ايام، لكن كل الطائرات الموجوده بها لم تضرب او تدمر. وخلي بالك من كلمه احدى دي، احدى القواعد، يعني معنى ذلك ان في اكتر من قاعده موجوده في السعوديه. فترامبولا طلع غشلكها على السعوديين. اي سعودي هيجي بعد كده يقول ان ما عندهوش قواعد امريكيه، ترامب اللي قال. ومش انا اللي بقول الكلام ده، الجزيره اللي جايبه تصريح ترامب، وحطيت لكم الفيديو بتاع الجزيره عشان ما حدش يطلع يقول لك اصل الجزاوي بيفتري على السعوديه. لا يا عم، ترامبولا بيقول لك ان انت عندك بالميت خالص 3 4 قواعد امريكيه على اراضيك. تعظيم سلام يا بتاع القواعد. يا بتاع الفول والطعمية، أبو حنان ترامبولي قال بتصريحه قاعدة سعودية، ما قال قاعدة أمريكية. ومعروف إنه ما في قواعد أمريكية بالسعودية يا جاهل يا متخلف. بس أنتوا حتموتوا لحتى يكون في قواعد أمريكية بالسعودية. كلها قواعد سعودية، واللي موجود فيها بيجوا من القوات الأمريكية بغرض التعاون المشترك والتدريب المشترك. واخد بال سعادتك؟ فلذلك قبل ما تطلع تتفلسف على السعودية ودول الخليج وتقول عندكم قواعد أمريكية وإحنا بناكل فول وطعمية، روح الغي اتفاقية ومعاهدة السلام مع إسرائيل، اطرد السياح من شرم الشيخ، امناع التبادل الاقتصادي بين مصر وإسرائيل والتجاري، بعدين تعال ورجينا رجولتك. لا تكون ماضي اتفاقية سلام وطالع تنبح احنا قشنا واحنا قشنا. هريتوا ابونا فلسفة وهري فاضي. ابو اللي ربط البهايم بالزرايب وفلتكن تشخروا على القواعد الامريكية.